أهلا ومرحبا بكم، سنة سعيدة عليكم. إن شاء الله وصفة اليوم غتكون عبارة على جاتو بواحد الكريمة خطيرة وبسيطة في متناول الجميع. غندوزو المقادير على بركة الله. غادي نحتاجو 5 بيضات. أول حاجة غنبداو بها، غادي نفرقو صفر البيض على بياض البيض. اول نصيحه غادي نعطيكم هو انه لازم يكون البيض بدرجه حراره الغرفه باش ينجح معنا جينواز من اول تجربه. غادي ندوزو دابا نضيفو كاس سكر سنيده ما بين الخليطين، يعني 160 غرام في الكاس. تقريبا غادي نقسمو عليهم بجوج، غيجي نص كاس في كل اناء، تقريبا 80 غرام في كل اناء. اول حاجه غادي نخلط بياض البيض مع السكر السنيده، داك نص كاس اولا 80 غرام، حتى يتضاعف ليا الخليط مزيان. لازم اننا نخلطوه من البدايه بسرعه قصوى ديال الباتور حتى كيتضاعف ليا الحجم وكيتكاتل. غادي ضروري نوريكم الخليط كيف كيولي، وباش تعرفوا انه صافي راه نجح معكم، ما تحتاجوش انه مازال تزيدوا تخلطوه كثر. هو انه ملي كتقلبوا الاناء ما كيطيحش لكم داك الميغان، كيبقى قابض وشاد فراسو. غادي نخليوه على جنب وندوزو دابا لصفر البيض مع نص كاس تاني ديال السكر سنيده اولا حتى هو 80 غرام ديال السكر سنيده. غادي نخلطو مع بعضياتهم مزيان حتى يتضاعف الحجم، وغادي في نفس الوقت غادي يتغير اللون ديال صفر البيض، غيولي من الاصفر الى الابيض. غادي نوضح لكم الشكل ديال الخليط كيف كيكون في الفيديو. كيف ما كتشوفوا اللون ديالو كيولي لون ابيض، وفي نفس الوقت عنده قوام ثقيل. غادي نضيف عليه هنا نص كاس ديال الماء مغلي، تقريبا 80 مليلتر. غادي نخلطها بسرعه متوسطه ونستمر في الخلط حتى كينسجم ليا مزيان داك الماء مغلي مع الخليط، باش هكا كنتفادى انه يطيب ليا صفر البيض وكيتكاتل معايا. دابا غادي نضيف مايزينا. عندي 40 غرام ديال مايزينا، تقريبا نص كاس ديال العنبه، مع 80 غرام ديال الدقيق، مع 30 غرام ديال الكاكاو. باش تعبروه هاد 80 غرام مع 30 غرام غتاخدوا كاس العنبه، غادي تعمروه بالدقيق، كتنقصوا منه 2 صبيعات وكتعوضوهم بالكاكاو المر. مع غنضيفوا في الاخير ساشي ديال خميره الحلويات. نغربلوا الجميع ونضيفوا عليه سكر فانيليا. يمكن لكم ديروا بودغ فاني اولا سكر فانيليا ساشي وحده. نخلطوا الجميع مزيان وغادي نولي عندي واحد الخليط ثقيل بزاف. هاد الخليط غادي نخفوه بهذيك الميرانغ اللي وجدنا في الاول. نبداو نضيفوها دفعات، وفي نفس الوقت نخلطوه بشويه من الاسفل الى الاعلى باش ما يطيحش ليا داك الميرانغ. هذه هي الطريقه، صراحه هذا جينواز كتجي رائعه. وحتى لي غاتو اللي كيكون فيهم هاد النوع ديال الجينواز كيقدروا يصبروا معنا في المبرد اكثر من 3 ايام بلا ما يبسوا بلا حتى شي حاجه. كيف ما كتشوفوا ضفت الدفعه الاولى ديال الميران، كنبدا نخلطها من الاسفل الى الاعلى، وكنحاول في نفس الوقت نحل ديك الكميه اللي ضفت باش كيسهل عليا الدمج ديالها. غير كتبدا تندمج معايا كنتوقف على الخلط، كنضيف الدفعه الثانيه بنفس الطريقه وكذلك الدفعة الثالثة.
البلاطه ديال الفرن عملت فيها ورق طهي واطار على شكل مستطيل باش كيعطي الفورمه للجنواز. ملي كطيب غادي نصب الخليط ديال الجنواز وغنخليه يطيب في درجه حراره 180 درجه. من الاول كنشعلو من الفوق ومن التحت لمده 10 دقائق، فما تفوتوش لي 10 دقائق باش هكا ما يبش لكم الجنواز. وندوزو الكريمه اللي غنحشيو بها الكاطو ديال اليوم. غادي نحتاجو فيها 200 مليلتر ديال الكريمه سائله مع نصف كأس ديال السكر سنيده اولا 80 غرام، مع اضافه ديال 2 المعالق كبار ديال الكاكاو المر. وفي الاخير غادي نضيف ليها 200 غرام ديال الجبن الطري. كنضيف ديك 200 غرام دفعه واحده. غادي نخلطوا المكونات كاملين مع بعضياتهم حتى كينسجموا مزيان، وكتبدا الكريمه تبدا تعقد معايا وكنتوقف على الخلط. كيف ما كتشوفوا الكريمه بدات كتعقد ليا، توقفت على الخلط وغادي نضيف واحد 100 غرام ديال الشوكولاته الاسود من نوعيه جيده اللي سبق لي وذوبته من قبل. غادي نضيفه كامل وغادي نستمر في الخلط. فوالا هذه هي النتيجه. ملي كتعقد لكم الكريمه مزيان كنتوقف على الخلط، نجمع الكريمه نعملها في واحد البوش باش كيسهل عليا الخدمه، وكنخليها على جنب. كندوزو نجيبو الجينواز ديالنا كيف ما كتشوفوا كتجي رائعه رطبه وقطنيه من الداخل. كنحاول نحيد ليها الجوانب وكنقسمها على ثلاثه الأجزاء اللي كيكونوا متساويين في الطول وفي العرض. غندوزو دابا ناخد الجزء الاول ديال الجنواز. كنسقيه انا سقيتنا غير بالحليب. كنعمل الطبقه الاولى ديال الكريمه، كنسرح يمكن لكم تستعملوها نيشان بلا البوش اللي ما عندوش البوش، ولا يستعمل بهذه الطريقه اللي كيف ما استعملت انا. كل يخدم بالطريقه اللي كتعجبو. غادي نضيفوا الجزء الثاني عفوا ديال الجنواز توا بنفس الطريقه. غادي نسقيه بالحليب وغادي نضيف طبقه اخرى ديال الكريمه، وهكا مستمره حتى كنكمل جميع الطبقات او جميع الاجزاء اللي عندي ديال الجينواز.
نحاول الطبقة الأخيرة اللي كتكون هي الفوق نحاول ندير واحد نقادها بالكريم، تكون طبقة متساوية من الجوانب كاملين، وفي نفس الوقت كنغطي الجوانب ديال الكاطو بالكريمة. لازم انني نلبس الكاطو كامل يعني من جميع الجوانب بالكريمة اللي حضرنا. فكيف ما كتشوفوا الجوانب كاملين لبستهم بالكريمة. غادي نخشفوا المجمد اولا غير المبرد لمدة 5 دقائق على ما نوجد له تزيين اولا الشوكولا اللي غادي نزينو بها. انا خديت هنا طرف ديال الشوكولا كنحاول نحكو غير بالمنجره ديال الخضر باش كيبقى لي واحد الطريفات كيجيو غزالين في المنظر. غادي من بعد نلبسهم على الجوانب كاملين وغنلبسهم حتى على الوجه ديال الكاطو. وهذا هو الشكل ديال الكاطو اليوم. كنزينو من الوجه برشه خفيفه ديال سكر كلاصي من الجوانب كيعطي واحد المنظر رائع، وكنزينو من الوجه بالمتوفر عندي فكيبقى تزيين على حسب الذوق. فهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو اليوم. نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، ولحقنا لنهايه الفيديو فما بقى لي الا نقول لكم بالصحه والراحه وبسلام عليكم.